السلام عليكم الاخوان. في هذا الفيديو كيف قلت لكم التتمه ديال البارتي ديال لي بروفيزيون غادي نحاول نصحح مجموعه ديال لي زيكزيرسيس. مي قبل ما نهضروا على لي زيكزيرسيس كاين هنا واحد الشيما تقدروا تعاونوا بها. كيف ما كتلاحظوا الشيما عندها علاقه بالبروفيزيون ديال لي كريونس. كما كتلاحظوا مقسمها على 4 ديال لي بارتي. نورمالمون كاين كليون دوتوز وكاين كليون انسولفابل. كاين انسولفابل ما عندوش ريغلومون وانسولفابل عنده ريغلومون. وكاين هنا كليون دوتوز عنده بروفيزيون وحده عنده جوج ديال لي بروفيزيون. الوغ نيميرو 1 راه هي هذه طبيعه الحال. كليون دو دوز فاش كتكون عنده بروفيزيون وحده كيكون عنده جوج ديال الجران كما كتلاحظ. دونك هذه الشيما باختصار فيها كاع الكور ديالنا. كيكون عنده روكلاسمون و كونستاتاسيون دو بروفيزيون. كانوا عنده جوج تاع لي بروفيزيون راه غادي يكون يا اما اوغمونطاسيون اولا ديمينيسيون ديال البروفيزيون. ها لي زيكريتور ها لوغمونطاسيون ها ديمينيسيون. هذا هو الجران ديالها. الحساب راه بينا القاعده. اما الكليون انسولفابل عنده ريغلومون عنده بروفيزيون. دونك هنا كاينين جوج ديال الحالات. الحاله الاولى هو فاش كتكون عنده بروفيزيون قديمه كيكونوا عنده جوج ديال الجوران الاول لانيولاسيون الجوران ديال لي كونستاتاسيون. اما لما كانش عنده بروفيزيون قديمه يلا درنا في الفيديو اللي قبل كيكون عنده جورنان واحد. باغ كونطخ انسولفابل ما عندوش ريغلومون حتى هو جوج ديال الحالات. دونك الحاله الاولى هي فاش كتكون عنده طبيعه الحال فاش كتكون عنده بروفيزيون قديمه يكون عنده جوج ديال الجوران انيولاسيون كونستاتاسيون ما عندوش بروفيزيون قديمه. المهم حنا غنخليو الشيما ديالنا وغادي ناخذ كل يوم من هادو نحاول نخدمو ونجي نشوف انا من حاله. الا فهمت هاد الشيما راه لي بروفيزيون غيجيوني ساهلين. نبداو. دونك عندنا الكريون الاولاني اللي هو سميتو تجاني. عنده الكريون سي تي سي 18000 درهم. بروفيزيون 2014 5000. ريغلومون 2005 9000. اوبسيرفاسيون مش كتب هنا بور سولد. شنو غادي دير ملي تكون في ليكزيرسيس كتمشي للبلاصه تاع لوبزيرفاسيون كتسطر على دوك اللي فيهم بورسونتاج. عرف انك هادو اللي فيهم بورسونتاج راه عندهم علاقه بالكليون دوتوز. داكوغ اللي ما فيهش بورسونتاج راه يقدر يكون يا هاد الحاله يا هاد الحاله. اش كتعني كلمه بورسولد؟ يعني صافي مابقيناش غنتعاملوا معاه دا داكشي اللي دا. الوغ فانا ملي كنشوف ما عنديش بورسونتاج ندير في بالي راه يا اما غنكون في هاد الحاله يا اما في هاد الحاله. واش كاين ريغلومون؟ وي يعني هاد الحاله مزيان. الوغ دابا نتكونسونطرا غير على هادي. دونك هاد الكليان التجاني هذا راه هو في هاد الحاله ولكن هاد الحاله الاخوان فيها جوج. واش عنده بروفيزيون ولا ما عندوش؟ نجي نشوف. وي كاينه بروفيزيون. دونك الا كانت بروفيزيون فغنكونوا حنا في هاد الحاله يعني عندنا جوج ديال لي زيكريتور. نجيو دابا نحاولوا نديروا الحساب ديالنا. الوغ بالنسبه للكليون التجاني بيان سور نصايبوا الحساب والجورنال راه كيبقى ساهل. كنديروا ليه جوج ديال الحسابات كيف قلنا بما انه هو راه هاد النوع انسولفابل اللي عنده ريغلومون. ها هي الريغلومون. شنو هو الحساب الاول؟ هو كناخذ المونطون ديال الكريونس. طبيعه الحال الحساب الاول ما غاديش ناخذ المونطون ديال الكريونس. علاش؟ حيت عاطيني البروفيزيون واجده. ها هي 5000. دونك قلنا غيدي لنا 5000. هاد ال 5000 خاصني ندير لها انيلاسيون. جوج خاصني ندير الكونستاتاسيون ديال البيرت. كيفاش هي الكونستاتاسيون ديال البيرت؟ خاصني نبين شحال هو داك المونطون اللي دا ليا. كيفاش غنبينو؟ فغناخذ 18000 درهم ونقص منها الريغلومون اللي هو 9000. نقسم كلشي على 1.2. باردون هنا بلا ما نقسم تنخلي حتى الاخر ونحسب. دونك 18000 ناقص 9000 غادي تعطيني 9000. الوغ هاد 9000 اش غادي ندير لها؟ كما درت قبيله في الفيديو اللي قبل فاش كنا خدمنا الكليون انسولفابل 9000 قلنا المرحله الاولى هو كنقسمها على 1.2. دونك خصنا ناخدو كالكولاتريس بيان سور. دونك نتسناو كيلك سكوند. دونك قلنا 9000 نقسمو على 1.2 وداكشي اللي خرج شنو كيخصني ندير ليه؟ كيخصني نضربو في 0.2 باش تعطيني المونطون ديال تيفيا. الوغ عندنا 9000 على 1.2 كتعطي 7500. وهاد نضرب 0.2 كاين اللي ممكن يلاحظ الفرق بين هنا وهنا هو اللي غيكون هنايا. دونك فوا 0.2 كتعطي 1500. الوغ نديرو الجوران ديالنا. بيان سور الجوران ديالنا غادي يكون فيه هاد الجوج هادو وكيكونوا متابعين مع بعضياتهم واحد تحت واحد. نورمالمون الاخوان في التصحيح هذا راه كان تمرين في ليكزام
كما كتلاحظوا راه على ليسته ديال النقاط. نورمالمون كيفاش غادي يكون، راه غيكون اكريتور تحت اكريتور، غير انا غادي نحاول دابا نفرقهم باش تفهموا صافي. بيان سور لا دات 31 12 2015 مهمه، 31 12 2015. ليكريتور الاول كيكون عنده علاقه بلانيلاسيون ديال البروفيزيون. رجع للشيما ديالي، لانيلاسيون ها لي كونت اللي كيكونوا 39 42 71 شحال هادي 92 نورمالمون راه 96 هادي 96 اللي غنكتب كتبان بحال جوج 96. الوغ قلنا غتكون 39 42 بروفيزيون ديال الكريونس 71 96. المونطون اللي غندير هو ديال البروفيزيون 5000. هاد البروفيزيون القديمه غادي نجي لهنايا، وبما انه كليون انسولفابل عنده ريغلومون فهو غيكون عنده داك الكونت تاع 61 82. دونك عندكم تخلطوا بين هادو هذا، هنا ما عندوش ريغلومون، هنا عنده ريغلومون. دونك 61 82 44 55 34 24. المونطون اللي غيكون هنا 7500، هنا غتكون 1500 و 9000. دونك الكليون التجاني سالينا منهم، دونك هادشي اللي عنده. الوغ نمسح هادشي وندوز الكليون اخر. الكليون الثاني هو صابري. صابري عنده بورسونتاج، نقرا هادشي اللي مكتوب في لوبسيرفاسيون. بيرت بريفو يعني متوقع ان الخسارات ديالنا تكون هي 50% من السولد. يعني كليون دو توز، كليون دو توز شحال عنده من بروفيزيون. نورمالمون واش كتجي دير بالنسبه لهاد الكليون الصابري؟ عندك هنا تعاملتي معاه على مدار عامين، يعني 2014 و 2015. دونك دير في بالك انت راه غتكون في هاد الحاله فاش كتلقى جوج ديال السنوات في التمرين، عرف انه راه كاين جوج ديال لي بروفيزيون. وهاني غادي نبين بالنسبه للصابري شنو جرى لينا معاه. العام الاول فاش تعاملنا معاه اللي هو العام ديال 2014 كنا قلنا واقيلا غيدي لينا 8500. دونك هادي عطاوها واجده. في عام 2015 شنو جرى؟ مسلفين حنا 24000 درهم وجاب لينا 0 درهم، دونك ما جاب لينا والو. دونك غادي نديرو الحساب ديالنا 24000 درهم باش نبينها ناقص الريغلومون كما كتلاحظوا 0 على 1.2. دونك القاعده ديال البروفيزيون كريونس ناقص ريغلومون على لوطو ديال تي في فوا وشحال قلنا غيدي لينا؟ قلنا غيدي واقيلا 50%. دونك خصني نحسب هادي. دونك 24000 درهم على 1.2 فوا 0.5. دونك شحال لقينا؟ 10000. دونك كما كتلاحظوا عندي جوج ديال لي بروفيزيون. واش كتلاحظوا من 8500 ل 10000 واش طلعت ولا هبط؟ راه باينه طلعت، يعني فغتكون عندي اوغمونطاسيون. مي حنا نبينوها كيفاش كنبينو؟ كنديروا القاعده ديال البروفيزيون الجديده هي 10000 ناقص البروفيزيون القديمه هي 8500. راه ديجا درناه في الكور. شحال غتساوي؟ 1500. 1500 موجبه ولا سالبه؟ موجبه. دونك عندي اوغمونطاسيون. الوغ ها هو ليكريتور ديالنا 31 12 2015. ليكريتور ديال لوغمونطاسيون كما كتلاحظوا 61 96 هنايا 39 42. المونطون اللي غادي نكتب هو باش اوغمونطات 1500. وما ننساش ضروري البروف خصني نجي نكتب لي بيلي في الجورنال هنا لتحت. خصني نجي نكتب مثلا اوغمونطاسيون دو بروفيزيون. ما ديروش بحال كنتو نكتبوا اوغمونطاسيون كلها، راه غير انا باش يبقى لي ليسباس. اوغمونطاسيون دو بروفيزيون. دونك ها الكليون الاول والثاني حيدناه علينا، ندوزو عاوتاني للكليون الثالث. كما كتلاحظوا البروفيزيون ديال الكريون ساهلين. خصك تعرف راسك انت اش من حاله، تعرف الحساب كيفاش كيكون، والباقي راه كيكون ساهل. المهم حنا كنحاولوا نخدموا التمارين باش تفهموا شنو كاين. الكليون الثالث سابيكس سميتو شكل. المهم شنو كنلاحظ هنا؟ دي نيشان كنمشي نضرب على لوبسيرفاسيون عندي 50%. اش قال لك؟ بورتي لا بروفيزيون ا 50% دي سولد. الوغ هذا تعاملنا معاه تا هو على مدار جوج ديال السنوات 2014 2015. يعني انا كندوي على هذه الحاله كون عنده جوج ديال لي بروفيزيون. هذا كيشبه لهذا. الفرق فين كاين؟ هو هذا ما كانش عنده ريغلومون وهذا عنده ريغلومون. دونك غندير نفس العمليه بالنسبه سابيكس. دونك تعاملنا معاه في عام 2014. 2014 كانت عنده بروفيزيون شحال هي؟ 2000 محسوبه. في 2015 البروفيزيون حنا اللي كيخصنا نحسبوها. كيف غنحسبوها؟ مع العلم اننا عندنا ريغلومون اخوان. دونك كنتسالوه 7200
ناقص شحال رد لينا ناقص الريغلومون 3000 كنقسم على 1.2 فوا اش 50%. هنا الاخوان كيكون واحد البيج عافاكم. البيج اللي كيدير البروف شنو هو هنا كيقول لك 50% دي سولد، يعني هاد 50% خاصها تضرب في السولد. شكون هو السولد؟ السولد راه هو الكريونس ناقص الريغلومون. داكوغ، السولد هو الكريونس ناقص الريغلومون. بعض المرات كيجيك يعطيك الريغلومون وكيقول لك بورتي لا بروفيزيون 50% دي كريونس انيسيال. فاش تسمع كلمه كريونس انيسيال جي دير هنا زيرو بحال الريغلومون ما كاينش. هذا هو البيج اللي كان، وكنتمنى انكم تعاودوا تنتبهوا. نعاودها، فاش كيقول لك بورتي لا بروفيزيون 50% دي سولد كنديروا هاد القاعده ديال القاعده ديال كريونس ناقص الريغلومون على لو طو فوا بورسونتاج. اما الا قال لك بورتي لا بروفيزيون 50% دي كريونس انيسيال كتجي في بلاصه الريغلومون دير زيرو، يعني 50% خصها تكون عندها علاقه فقط بداك الشيء الاولاني اللي سلفناه اللي هو الكريونس انيسيال. نتمنى ان هذه الملاحظه تكون باينه. نكملوا. عندنا 7200 ناقص 3000 على 1.2 فوا 0.5 كتعطي 1750. اش كتلاحظوا من هنا من 2000 ل 1750 طلعنا ولا هبطنا؟ راه باينه هبطنا، ولكن نبينوها حتى حنا بالقاعده ما خاسرين والو. البروفيزيون الجديده هي 1750 ناقص البروفيزيون القديمه 2000، فالخارج غادي يكون هو ناقص 250. وي ناقص 250. ناقص راه غير اشاره ديال الديمينيسيون ديال البروفيزيون، حيت انا المونطون خصني نحطو موجب ما يكونش سالب. دونك 31 12 2015 ديمينيسيون ها ليكريتور ديالها 39 42 71 96. المونطون اللي غادي نحط هو 250. حنا سالينا من سابق ندوزو للجوج الاخرين. كما كتلاحظوا راه داكشي ساهل، غير ردوا البال لي بيج اللي وهنا دوك لي بيج راني كنهضر عليهم باش ما طيعوشهم من بعد. ساكيني هاد ساكيني غنمشي نضرب نيشان على لوبسيرفاسيون. شنو عندنا؟ نوفو كليون دو تو اونكيسمون بريفيو 40%. ما كاين لا ريغلومون لا بروفيزيون، سيتادير هاد الكليان هذا فاش ما كتلقاش واخا عندك هنا 2 ديال السنوات وكتلقى هاد البلايص خاويين. اش كيعني هادشي؟ انك يلاه تعاملتي مع اول عام اللي هو 2015، حيت هاد الريغلومون سميتو الخط الريغلومون مع لوبسيرفاسيون راه نفس السنه. الريغلومون من عام 2015 وهنا عندي 2014، دونك هذا ما تعاملتش معاه في عام 2014 كما تعاملت معاه في 2015. ما هو سولفا ما حاجه؟ دونك هو كليون دو تو شحال عنده؟ هي عنده بروفيزيون وحده، فغيكونوا عندي جوج ديال الجورنات روكلاسمون اي كونستاتاسيون دو بروفيزيون. دونك اول حاجه نكتبوا الكليون ساكيني شحال كنتسالوه النهار الاول 43200 هذا هو الكريون. دابا نجيو نحسبوا البروفيزيون باش نبينوها. دونك البروفيزيون 43200 واش عنده شي ريغلومون؟ نو، يعني ناقص زيرو 1.2 فوا. هنا رد البال الاخوان، هنا شنو قال لك في التمرين؟ قال لك اونكيسمون، يعني هذا الكليان كنتوقعوا انه يرد لينا 40%. انا ما كيهمنيش داكشي اللي كيرد، انا كيهمني داكشي اللي غيمشي. الا كنا كنتوقعوا انه يرد لينا، دونك اونكيسمون كتعني يعطينا، ديكيسمون كتعني انه غيدي. مثلا الا كان غيرد لينا 40% شحال غادي يدي؟ 60%. دونك هنا خاصني نضرب 60%. دونك هادو هما لي بيج اللي غادي تقدر تلقى نهار الامتحان. 43200 على 1.2 فوا 0.6 دونك 21600. دونك جوج تاع لي زيكريتور الاخوان، كاين ريكلاسمون كاين كونستاتاسيون دو بروفيزيون. نصايبو دوك لي زيكريتور 31 12 2015 كما قلت لكم جوج ديال الجورنال. الجورنال الاول اللي هو الغوكلاسمون 34 24 واش راه درناه في القاعده. شنو كيكون فيه؟ المونطون ديال البروفيزيون الاصلي 43200. والجورنال الثاني غيكون هي الكونستاتاسيون ديال داكشي اللي لاحظت انه غيدير لي اللي هي 21600. هادي راه 6 دونك 21600. حنا سالينا مع هاد الكليان. دونك ندوزو لوطخ كليون. دونك نتوما تقدروا ديروا بوز بيان سور الفيديو حتى تنقلوا التصحيح و تخدموا على راحتكم. كليون اوردينير انسولفابل باينه، جاني قال لك انسولفابل، ولكن اش من انسولفابل فيهم؟ واش اللي عنده الريغلوم ولا اللي ما عندوش؟
واش هنا كاين شي مونطون تاع الريغلومون؟ نو، يعني هذا. وبلاتي هذا راه فيه جوج حالات، كاين فاش كتكون عنده بروفيزيون قديمه اولا ما عندوش. نشوف المونطون تاع البروفيزيون ما عندوش، يعني راه كاين عندنا غير هاد الجوران هذا. فغادي نجي ناخذ الحساب ديالو، دونك السميه ديالو طبيعه الحال قولي. دونك هاد السيد هذا شحال كنتسالو؟ 19440. غندير فيها هذيك جوج ديال الحسابات، كنقسمها على 1.2، 19440 4 19440 16000 على 1.2 كتعطي 16200. هاد المونطون كنضربوه 0.2، هادشي راه درناه في القاعدة 3240. دونك غيكون عنده الجورنال 31/12/2015. دونك 65 حيت كريونس دوفيني ريكوفرابل 44/55، وهنايا 34/21 كما كتلاحظوا داكشي اللي كاين في الشيما. غادي نحط لي مونطون، المونطون الاصلي ها هو 19440، هنايا 16200، هنا 3240. هادشي اللي كاين. سي بون. ندوز دابا ليكزيرسيس واحد اخر عنده علاقه ني حتى هو باللي بروفيزيون ديال لي كريونس، باش نفهموا اكثر هاد لي بروفيزيون كيفاش ممكن نتعاملوا معاهم. كيف ما كتلاحظوا تقريبا الطابلو راه فيه كاع الحالات اللي ممكن نلقاو. الوغ بور دوزيام اكزيرسيس شنو عندنا؟ عندنا 4 ديال لي كليون ا بي سي تي. كريونس تي تي سي هنا قال لك نوفيل كريونس دوتوز ريغلومون، داكور. وهنا اوبسيرفاسيون. كما كتلاحظوا في الطابلو عندي عام واحد، ما عنديش 2012 2013 ولا بروفيزيون ريغلومون، عندي ديجا ريغلومون والاوبسيرفاسيون. قلت لكم ديما الريغلومون عندنا نفس لا دات ديال الاوبسيرفاسيون. المهم ما علينا. غادي نجي هنا غادي نشوف البلايص اللي مذكور فيهم غير اللي كاين فيهم بورسونتاج. كاين هنا وكاين هنا، هادو ما فيهمش دي بورسونتاج. دونك دوك الاغلبيه اللي كيكون فيهم بورسونتاج، مي راه حدا تقرا ماشي غير ما تشوفش بورسونتاج وتمشي تقول راه كليون انسولفابل. اللي فيه بورسونتاج هذاك 100% كليون دوتوز. نجيو عند الكليون الاول ا. مال هاد ا كنسالو 24000 درهم تي تي سي. شحال جاب لينا منها؟ 10000. وشنو عندنا؟ قال لك اون اسبير، كنتمنى ريكوبيري ترجع ليا 35% من الكريونس انيسيال. دونك هذه الاخوان فيها بياج، كنتمنى ترجع لي 35% من الكريونس انيسيال. اول حاجه البيج الاول هو قال لك ريكوبيري، يعني ما خاصكش تاخذ الا سمعتي اونكيسمون او لا ريكوبيري ما تاخذش هذا البورسونتاج، كتاخذ العكس ديالو. كنقلب انا على البورسونتاج اللي غيضيع عند البروفيزيون. هادشي اللي كدرس الخساره. داكوغ. نجيو عند الكليون ا. كيف غادي ندير؟ الوغ هاد الكليون هذا كيخصني نحسب ليه البروفيزيون. مي البياج اللي كاين شنو هو؟ قلت لك فاش تلقى كريونس انيسيال نتا الريغلومون واش كاين ضرب عليه. داكوغ. دونك هاد الكليون كيف غنتعاملوا معاه؟ اول حاجه شحال كنتسالوه؟ 24000 درهم. دونك راني قلتها من تشوف كلمه ريكوبيري ولا بورتي دو لا بروفيزيون دو لا كريونس انيسيال نضربها. نتوما لاحظوا الفرق بين هذا وهذا. هنا قال لك اون اسبير ريكوبيري 35 دو لا كريونس انيسيال ياك. هنا قال لك اون ريسك دو بيردر اش، ما قالش من الكريونس انيسيال، قال لك من السولد. السولد يعني سير حتى تنقص الريغلومون عاد جي نتفاهموا. هنا لا، قال لك الكريونس انيسيال. دونك كنسالو 24000 درهم. هنا كيخصني نجي نحسب دابا البروفيزيون 24 ناقص 0 يعني واخا عندي الريغلومون ضربت عليه حيت قلنا كريونس انيسيال فوا ما خصنيش نضرب في 35، العكس ديال 35 راه هو 65. نحسبوها طبيعة الحال. دونك 24000 درهم على 1.2 فوا 0.65 13000 درهم. وبما انني تعاملت مع خلال عام واحد فانا عندي الكليون دوتوز هذا عنده الغوكلاسمون والكونستاتاسيون ديال البروفيزيون، يعني غيكون عنده جوج ديال لي زيكريتور. سموني على هاد الخط المعوج نصيبو الجران مقاد. دونك الجورنال الاول غيكون عنده علاقه بالغوكلاسمون كيف ديما. نشوف واش كاين لا دات ما عطاوش. المهم 2012 يمكن الاخر ديالها. المهم ما كيهمش.
الجورنال الاول 34 24 34 21. اش كنحط فيه المونطون ديال الكريونس كله تي تي سي اللي هي 24000 درهم. الجورنال الثاني كيكون كونستاتاسيون ديال البروفيزيون، يعني هانتوما كنكتب غير هادشي اللي هنا 61 96 وهنا 39 42. شنو غنحط فيها المونطون ديال البروفيزيون 13000 درهم. سي بون. دونك نمسح هذا وندوزو للكليون الثاني اللي هو الكليون بي. بالنسبه للكليون بي شنو عندنا فيه 56000 جاب لينا 8000 قال لك ديميناجي سون ليسي دادريس. شنو ديميناجي رحل وما خلى حتى شي ادريس، يعني دا الباقي، جاب شويه ودا الباقي. الوغ شكون هو اللي كيجيب شويه وكيدي الباقي؟ راه هو الكليون انسولفابل. واش جاب شويه هو عنده ريغلومون، يعني كليون انسولفابل اللي عنده ريغلومون. واش عنده شي بروفيزيون؟ نو، يعني ما عندوش بروفيزيون، يعني عنده غير جورنال واحد. مي قبل ما نديرو الجورنال كيخصني بيان سور نقاد الحساب. شنو هو الحساب؟ هو كناخد داكشي اللي كنتسالو 56 ناقص 8000 شحال غادي تساوي؟ بيان سور نحسبوها 56 نيشان غادي ناقص 48000. الو نجيو لهاد 48000 اش خاصني ندير ليها؟ كيخصني نجبد منها دوك جوج تاع لي فالور. 48 كنقسمها على 1.2 هي 40. شحال كتبقى؟ 8000. نجيو دابا نديرو لي كريتو ديالنا اللي غيكون هو هذا. دونك 61 82 44 55 اي 34 24. فغادي تكون هنا 48 هنايا 40 هنايا 8000. دونك نتمنى انه يكون واضح بالنسبه للكليون بي وباين علاش انه هاد الحاله. دونك نمسحو هذا حتى هو. كتلاحظوا بسهوله كنجاوبوا على داكشي، ما كاينش لا تعقيد لا حتى شي حاجه. سي 72000 كاين هنا بورسونتاج. دونك كليون دو توس قال لك اون اسبير اون ريسك اون دو بيردر، يعني غادي ريسكي باش انني نخسر 40% من السولد. دونك ملي قال السولد يعني راه خاصك تنقص الريغلومون. دونك بالنسبه للكليون سي فعنده غير بروفيزيون وحده طبيعه الحال. دونك شنو غندير 72000 ناقص الريغلومون 38. شوفوا شحال غادي تعطينا. وبيان سور نكملوا اسمحوا لي على 1.2 فوا هنا ما غاديش نضرب في العكس ديال 40 مادام قال لي ريسك دو بيرد غير نخسر 40% هي اللي خصني نضرب فيها 40%. دونك 72000 ناقص 38000 على 1.2 فوا 0.4 عطات 11000 330. نعاود نتأكد نكون غلط. دونك عندنا 72000 ناقص الريغلومون اللي هو 38000 على 1.2 فوا 0.4. دونك هي ديك 11333 ماجوري ماشي مشكل 11334 هي ماجوريت. دونك وشحال كنتسالوه في الاول؟ كنتسالوه 72. دونك ما نساوش نديرو ليه الجورنال. دونك غيكون عنده جوج ديال الجورنال. علاش؟ حيت مادام عنده بروفيزيون وحده راه باينه. شي نهار تلقى شي كليان عنده بروفيزيون وحده عرف غو كلاسمون كونستاتاسيون بلا ما تكثر، ولكن تا تقرا وتفهم مزيان. حيت كاين بعض المرات كتكون بروفيزيون وحده ولكن في الكتابه كيعطيك واحد البياج. دابا نتمنى نلقى شي تمرين في هذه الحاله باش نخدمها باش تفهموني شنو كنقصد. الوغ غتكون عندنا هنا 34 24 34 21 هنا 61 96 هنا 39 42. المونطون الاصلي ديال الغوكلاسمون 72000 وهنايا 11334 334. حنا سالينا من الكليون سي.
ندوزو لاخر كليون اللي هو الكليون تي. قال لك شنو دي سولفابل. شنو هي سولفابل؟ هنا فين كان الاشكال ديال الفهم ديال كلمه سولفابل. مي جاب لينا 40 كنسالو 40000 وجاب لينا 10000. شنو هي السولفابل؟ سولفابل نورمالمون راه هي ان سولفابل اللي عنده ريغلومون. دونك لي بروف كل واحد وكيفاش كيعبر عليها. الوغ نصايبو ليكريتور ديالنا. كنتسالو 40000 جاب لينا 10000. دونك نتايا قلت لك كاع تقدر ما تفهمش هاد الكتابه اللي كاينه، غير رد بالك واش كاين بورسونتاج ولا ما كاينش بورسونتاج. بيسكو هذا ما كاينش بورسون نورمالمون هنا راه كاين خاطر خاصها تكون مكتوبه ان سول دابا ان سولفابل كيقولوها لداك اللي ما عندوش ريغلومون توتالمون ما عندوش ريغلومون. اما داك اللي عنده ريغلومون قليل لي بروف اللي كيسمي بحال هنايا البروف عطاه نيشان سولفابل. الوغ 40000 ناقص 10000 شحال كتعطي؟ 30000. اش غندير لها 30000؟ خصني نخرج من هادوك جوج ديال لي مونطون نقسمها على 1.2 كتعطي 25000 اي كتبقى 5000. دونك نجيو نديرو ليكريتور ديال الكليون انسولفابل اللي ما عندوش بروفيزيون بيان سور عنده ريغلومون اللي هو هذا. دونك لي كونت اللي غادي نستعمل هما 61 82 44 55 اي 34 24. هنايا المونطون الاصلي 30000 25 اي 5000. هكا كنكونو سالينا لي زيكزيرسيس ديال بروفيزيون ديال لي كريونس. كل فيديو جاي ان شاء الله غيكون بروفيزيون ديال لي تيتر تي بي اي تي في بي. والسلام عليكم.